السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اخباركم عاملين ايه؟ يا رب الكل يكون في افضل حال. حلقه جديده معاكم النهارده، مكملين في سلسله الفيديوهات القصيره اللي وعدنا حضراتكم بيها. هنتكلم النهارده في حلقه جديده شيقه عن ايه خط السير مرض التهاب الفم يا دكتور، او بمعنى صح لو جالي بيستمر ازاي، بيختفي ازاي، عايزين نعرف يعني مجراه ايه لما بيجي يصاب بيه اي واحد. هقول لك مرض التهاب الفم ده خط سيره ان هو لما بيخف في الغالب بيختفي وحده. تلاقي لو كان التهاب بسيط بيختفي وحده. طيب لو كان شديد او تكررت الاصابة بيه، لازم انك انت تحدد السبب الرئيسي للمشكلة. وده كله ليه؟ عشان تتخلص بشكل نهائي من هذا الالتهاب. لان دايما حتى احنا عندنا لما كنا بنشخص بعض الامراض في طب الاسنان بصفه عامه، او هتلاقيه في مجال الطب كله، في بعض الامراض لازم عشان تعالجها بتعالج السبب اللي فيها، مش بتعالج العرض. لان العرض ده بيبقى حاجات، في اعراض ساعات الامراض بتكون متشابهه مع، يعني في اعراض بتبقى ثابته مع كذا مرض، هي فانت ما بتاخدش بيه في حاجات معينه هي اللي بتديك ايه، الفيصل الدقيق ان انت في الحته دي المرض ده هو كذا كذا. انت بتعالج السبب. وزي ما احنا عارفين ان التهاب الفم بيتقسم لحاجتين: القروح الباردة والتقرحات القلاعية. القروح الباردة هي اللي بيكون فيها العدوى، يعني دايما عايز اقول هي معدية اكتر، بعكس الحمى القلاعية او التقرحات القلاعية اقصد، ما بتبقاش ايه، ما بتبقاش معدية. النوع الاول ده اللي احنا بنقول عليه القروح الباردة دي في الغالب بتكون ايه، معدية. الناس مثلا اللي بتقبل الاطفال الصغيرة، مش عارف لما تيجي تتشارك مع الشخص المصاب ده ادوات، مش عارف طعام، اي اكل، يعني حاجات زي كده ممكن انك انت تتعدي. بعكس النوع التاني من التهاب الفم ما فيهوش عدوى، يعني هو غير معدي. بس دي كانت حلقة النهارده عشان ما اطولش على حضراتكم. لو عايزين نكمل في التهاب الفم نعمل عنه حلقات تانية اكتبوا لي في الكومنتات تحت. اشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.